قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم لنا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمام الجسدية عند عنق لنوم الغفلة. أعطينا يا ربي يقظة لكي نفهم أن نقف أمامك وقت الصلاة ونرسل لك إلى فوق التمهيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة المبذولة يا محب البشر. هبارك الرب يا عميد الرب زوج ساسي في أنسروبي القائم في بيت الرب في ديار بيت إلهنا المجدولة يا محب البشر. بالليالي ارفعوا أيديكم إلى فوق أيها القديسون باركوا الرب زوج ساسي في أنسروبي. يباركك الرب من سيون الذي خلق السماء والأرض مدولا يا محب البشر. فارتد وسيلتي قدامك يا رب قولك فهمني زوج خاسي في الأنس روحي ليدخل ابتهالي أمامك كلماتك يحييني المدولا يا محب البشر. تخفيض شفتي الصبح إذا ما علمتني حقوق أبزوك صاصي في الأنس روبي. لساني أجيب أقوالك لأن جميع وصاياي يا حق المبذولات يا محب البشر. لتكن يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصاياك زوك صاصي في الأنس روبي. اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو تلاوتي المجد لك يا محب البشر. أحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني زوج صاصي في أنس روحي. ظللت مثل خروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى المجد لك يا محب البشر. زوج ثابت فيك أيك أجي بنقمتي زوج صاصي في الأنس روحي. كنيك عليك استسيئون استنيون امين زوج ساسي في الانس روبي. المجد للاب والابن والروح القدس منذ الان والى ابد الابدين كل امين المجد لك يا محب البشر. المجد لك يا محب البشر الصالح المجد لأمك العذراء وجميع قديسيك زوج ساسي في الأنس روبي. المجد لك أيها الوحيد الكنس أيها الثالوث القدوس ارحمنا المجد لك يا محب البشر. ليقم الله وتتبدد جميع أعدائه وليهرب من قدام وجهه كل مبغضي اسمه القدوس زوج ساسي في الأنس روحي. وأما شعبك فليكون بالبركة ألوف ألوف ورموات رموات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتاي ولينطق فاسدك